صباح النور، صباح الخير البنات، ان شاء الله نهاركم زين وفل. جيت نطلع عليكم، قلت خلينا ن partager معاكم ال colis اللي وصلني اليوم. تو وصلني، قلت والله لما نحل كاميرا ونصور نوري المتابعين متاعي على الاقل باش يتمتعوا بالبرومو هذه. البنات، البرومو هذه خذيتها راهي من qualité prix raisonnable، déjà معناتها معروفه، page مزيانه على الاخر. شوفوا شنو جاني، راني مازلت كي حليت الباكو بركة، ثبتت من الاسم نتاعي ومش نحلها معاكم تو tout de suite. البنات، عاملين برومو في المناشف، مناشف quatre معناتها serviettes 27، محليهم. هذه خريت deux packs، pack هذه خاطر ديما نستعمل المناشف ونحبهم برشا برشا، جاي صيف وكل شيء ودوش وحتى للوجه زاده. شوفوا البنات، هذيا marque تركية، واحدة أخرى زادة بعثوهم لي deux couleurs différentes. هذه أنا مش نحلها معاكم ونوريها لكم. باهي، هذه حاجة، هذه ثاني حاجة شريتها. البنات، قولوا لي قولكم، حضروا لي العيد الكبير، ان شاء الله كل عام وانتم بخير، ان شاء الله عيدنا يجينا بالفرحة يا رب يعم علينا. البنات، اش قولكم؟ هذه بالساتور بكل شيء راهي ظهر لي 29 حاجة كي هكا، معناتها أغز يعني تو شادتها بالسيف، راهو بيد برك، ما شاء الله رزينة ما شاء الله. مازلت ما حليتهاش، مش نشوفوها ونحلها لكم نوريها لكم. نحلو تو المناشف. cadeau. مش cadeau ماما. ما لا. شوفوا البنة البنات، شوفوا البنة، شوف محلاها، شوف شوف شوفوا البنات، بعثوا لي deux motifs différents. هذه motif، شوف محلاه التدرج في الالوان، محلاه محلاه على الاخر. زاد هنا محلاه النقشه هذه عجبتني مش normal. شوفوا محلاه التدرج في الالوان، خاصة مش تزهز ولا للعرايس. البنات، والله top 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 بصراحه. مش نجبد لكم واحدة نشوفوها. شوفوا محنها محنها محلاها. شوفوا البنات، تعشق بنا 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 بصراحة، تهبل والله العظيم. بلاش فلوس، 27، أربعة راهم. شوفوا الكبر متاعها، شوفوا هذه هاي marque متاعها جولي، ريتوها جولي. ريتوها 100% coton. والله البنات محلاهم، عجبوني اني في ال live يخلي يشوف محلاهم تو قدامي en direct، راهو en direct محلاهم، تحسهم حنينه، الكعبة كبيره. et voilà et voilà et voilà، ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا البنات، 50 على 90. شفتوا راني في الكوجينة قاعدة نطيب في الفطور، نزرب في روحي، راجلي باش يروح، هكا علاش لازم يلقى الفطور طيب. البنات، ريتوها محلاها ما شاء الله، تهبل، design مزيان على الاخر. توا البنات مش نشوفوا سكاكن مع بعضنا. ما شاء الله البنات، ننصحكم بهم بصراحة. شوفوا قداش من واحدة، 2 4 5 وحيد، زوز صغار، واحدة صغيرة، واحدة متوسطة، ساطور ومعاها سكينة متاع الخبز كالمنشار، ومعاها السكينة الكبيرة هذيك اللي تقص بها الدجاجة، تقص بها اللحم، معناتها ما شاء الله ماضين ماضين بالكدا بالكدا. couleur ها محلو على الاخر. حبيت اني في ال couleur rose، لا غالب جاني كان في الروج، اني كوجينتي روج يا اخي جات assortie. ومعاها هذيك متاع قشرة البطاطا. البنات، فرصة بصراحة، ننصحكم بهم، خير من حاجة ما تعرفهاش، وزيد هذه حاجة باهية.